صاير تلعب اللي باعصابي بابي بابي بابي. يعني من تشوف مسلسل لا تنتقده وانت مغني هاي الاغنية، زين؟ يلا. بعد نصبوا شوادر ولطموا وسووا فاتحة 3 ايام وعزموني بدورة السنة حتى اتعشى زين، ومنتخب وخسر، شنو يعني اول مرة؟ عادي عادي، شنو يعني احنا خسرنا بالاولمبياد وكسبنا منتخب جديد، عادي شنو يعني طبيعي، فوز وخسارة شكو فيها. وانتم هي والمتخلفين لا تتجاوزون على المنتخب وعلى الشعب العراقي، هي طابة تتجاوزون على الشعب شنو؟ اي والله الشعب العراقي هو يتجاوز، شنو هذا؟ لا تتجاوزون حبايب، عيب والله عيب، يعني شنو ليش تتجاوزون؟